السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إخوتي الأعزاء. أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناتنا، أرجو أن تستمتعوا به. شكرا وبالتوفيق. كنا وقفنا عندما استسلم ذلك القائد، حتى أنه قد أسقط سيفه مستسلما وهو ينظر إلى آخر لحظات حياته، وقد اقترب جين من أخذ حياته منه. لا! ونرى جين قد توقف في آخر لحظة من قطع رقبة ذلك العجوز، وذلك لأن أحدهم كان يصرخ: توقف توقف رجاء سيد السياف، أرجوك لا تقتله. ونرى أن ذلك الرجل هو صاحب المطعم، ونرى أن جين قد توقف والسيف قد قطع جزءا من لحيته، ونرى أن ذلك القائد قد تعرف على صاحب المطعم وأنه كان تلميذا سابقا للدير، ونرى أن ذلك العجوز يقول فهمت، ويبدو أنه قد شرحوا له ما حدث الآن وما حدث في الماضي لصاحب المطعم، ويقول إذن في الوقت الذي دخلت فيه تدريبا مغلقا تم طردك وتدمير خطوط الطول خاصتك. ونرى أولئك المهرجين تم عقابهم بوضع رؤوسهم على الأرض، وهو ينظر إليهم ويقول: أولم يرضكم كل هذا؟ يا لكم من مخزين تستعملون الأساليب المخادعة. ويبدو أن أولئك المهرجين قد كذبوا حتى بشأن صاحب المطعم، وذلك عندما كان في الدير، ويبدو أنهم كانوا مقربين جدا من بعضهم. وهؤلاء المهرجين قالوا للقائد بأن صاحب المطعم قد انتهى به الأمر بانحراف تشي، وأنه أصبح مستحوذا عليه من تشي الشيطاني، وأن هذا كان سبب طردك ويعتذر منه، وأنه قد شك في كلامهم وأنه يعرفه جيدا، وأن هنالك كان شيئا غير منطقي. ويكمل القائد قائلا: لقد صدقت كل تلك الأكاذيب واعتقدت أنك سعيت لتصبح أقوى، ولكن يا تاي لماذا لم تقل شيئا عن هذه المسألة؟ لماذا لم تذهب إلى السيد تاي أو حتى شيوخ الطائفة أو حتى أنا، وحتى وإن كنت في تدريب مغلق؟ ويبدو أن صاحب المطعم تاي كان يملك موهبة معجزة لا مثيل لها. يقول تاي: لقد تعبت من كل شيء، تعبت من مكانتي في الدير، تعبت من الحاسدين الذين يكيدون لي، أصبحت حياتي بائسة وأصبحت وحيدا تماما. وفي خلال ذلك الوقت التقيت بزوجتي التي دعمتني وبقيت دائما إلى جانبي، وأدركت أنه لا يوجد سبب لبقائي في الدير. يعني الرجل تخلى عن كل شيء من أجل الحصول على حياة هادئة، ولكن في النهاية ما زالوا يرفضون تركه وشأنه. نرى ذلك المدعي أبو سن والذي كسر ذراعه يشي بأن المتسبب بكل هذا هو ذلك المهرج ذو الشارب الرفيع، وأنه هو من خطط لكل هذا، وأنه لم يكن لديه خيار غير تنفيذ الأوامر. وذلك المهرج يشتاط غضبا بعد أن تمت خيانته من أتباعه، ثم ينتفض من مكانه ويعني يهذي بكلام كثير أنه كان حقودا على تاي صاحب المطعم لأنه كان فنانا دفاعيا قويا، وأنه بسبب ذلك كان أيضا مرشحا لمنصب زعيم الطائفة المستقبلي، وأنه قد فعل ذلك في المقام الأول ليصبح هذا العجوز هو زعيم الطائفة، وأنه قد بذل كل شيء وضحى بأشياء كثيرة حتى يصبح هذا العجوز هو الزعيم، وكل ذلك حتى يصبح هو الزعيم من بعده. يعني انظروا إلى وجه هذا الرجل البائس، يعني فعل كل ذلك من أجل الحقد والحسد وطمعا في منصب ما، ويقول هذا ما يفترض أن تفعله من أجل تحقيق النجاح، ويخبره بأن يتوقف عن التصرف وكأنه إنسان صالح. رفع الراهب الأكبر رأسه وعيناه تملأهما صدمة كبيرة، ثم فجأة انفجر في ضحكة مدوية هزت أركان المكان. وقف جميع التلاميذ من حوله في ذهول غير قادرين على استيعاب سبب ضحكه المفاجئ. فجأة اختفت تلك الضحكة وحلت مكانها نظرة قاتمة، ويقول بصوت جاد: يا للهول، إلى أي مدى أصبح دير جونغ دونغ فاسدا في أعماقه؟ أعتقد أنك محق تماما. يبدو أنني لا أعرف شيئا بجانب فنون الدفاع عن النفس. لقد كنت مجرد دمية في هذه التمثيلية بأكملها. ليس لديك فكرة كم أريد أن أقطع رأسك في هذه اللحظة. ساد التوتر في الجو وتصلبت ملامح التلاميذ من حوله، لكن الراهب أكمل بصوت أكثر وحشية: لكن ذلك سيكون نعمة لشخص مثلك. لا، سوف تعاني من نفس مصير تاي بيونغ. سأدمر خطوط الطول الخاصة بك. ليس ذلك فحسب، بل سأتأكد من أن تصبح حياتك ضعف البؤس الذي كانت عليه حياته. ونراه ينظر إلى تلاميذه بنظرة قاتلة معلنا بصوت مدون: ابتداء من اليوم سأقضي على جميع الأوغاد الفاسدين داخل الدير جونغ دونغ، وأي شخص يجرؤ على معارضتي سأمزقه إربا وسأسحقه حتى لا يبقى منه شيء. ثم يقول موجها كلامه للسيد تاي وبصوت متأسف: بعد كل ما حدث اعتذار بسيط لن يكون
كافيا، ومن الآن فصاعدا ديرو جونغ دونغ سيفعل كل ما في وسعه لمساعدتك أنت وعائلتك. كل هذا خطأي، كنت جاهلا وأحمق باعتباري ممثل ديرو جونغ دونغ. أعتذر بتواضع عن كل ما كان عليك أن تعانيه. يخبره السيد تاي: لا يا أخي الأكبر، كل هذا من الماضي، لا يجب عليك أن تكون هكذا، كلماتك كانت كافية. لكن الراهب يهز رأسه ويقول: لا، أعدك أني سأفعل كل ما بوسعي لتصحيح هذا الأمر. اغفر لي لعدم قيامي بذلك في وقت أبكر. ثم نظر إلى جين مون بتمعن، وفي داخله كان يفكر: مع فنون الدفاع عن النفس خاصتي كنت قد بدأت أعتقد أنني قد حققت واحدة من أعلى المستويات الممكنة لأصبح فنان دفاع عن النفس عظيم. لقد كرست حياتي بأكملها من أجل تلك المهمة، لكن ذلك الشاب الذي لا يبدو أنه أكبر من منتصف العشرينات لم أكن أدرك هل هو معجزة طبيعية. ثم ضاقت عيناه وتمتم في نفسه بقلق. السماء غير عادلة تماما. بعد مشاهدة السماوات السبع السفلى لا أستطيع أن أصدق أنه لا يزال هنالك أشخاص مثله. ربما لديه القدرة على الارتقاء إلى قمة هذا العالم. تقدم الراهب نحو جين مون وقال بصوت جاد: أنت هناك؟ لقد سمعت كل شيء بخصوص هذا الموقف. أعتقد أنك متجه إلى يونام، صحيح؟ أجاب جين: نعم، هذا صحيح. قال الراهب: بسببنا يبدو أنك هدرت يوما في هذا المكان، ولكن بفضلك اكتشفت الطبيعة الفاسدة لديري جونغ دونغ لكل ما قمت به من أجلنا. اسمح لي أن أقدم لك شخصا قد يساعدك بمجرد وصولك إلى مقاطعة يونام. اذهب وابحث عن الباحث ذو العقول الثلاثة هاجين وول. إنه صديق لي منذ وقت طويل، رجل بارز، لذلك لن يكون من الصعب جدا تعقبه. أخبره باسمي فقط وسيساعدك بكل تأكيد. نظر إليه جين مون باستغراب وسأله: حسنا، شكرا لك، ولكن لماذا تفعل هذا من أجلي؟ يرد الراهب: حسنا، ليس فقط لأنني أصبحت مدينا لك، ولكن لدي إحساس داخلي بأنك بحاجة لمقابلة هذا الشخص. ينحني جين مون ويقول: أنا جين مون، وأعتذر عن عدم الاحترام الشديد الذي أظهرته لك حتى الآن. ونرى أن جين استدار ورحل، وبينما كان الراهب يشاهده وهو يبتعد تردد اسم جين مون في ذهنه مرارا. فجأة صاح في نفسه: انتظر، جين مون؟ لا، هذا مستحيل، لا يمكن أن يكون هو. لو كان هو بالفعل فإن عالم الموريوم سينقلب رأسا على عقب. ومع بزوغ شمس اليوم التالي بدأت المجموعة بالاستعداد للرحيل. وقفوا لتوديع الطاهي وابنته، لكن جين مون لاحظ شيئا غريبا. بدأ الجميع أكثر حذرا منه ويقول: منذ أن أظهرت مستوى قدراتي بدأوا يصبحون حذرين مني. هل كنت متسرعا؟ ستصبح الأمور مزعجة بعد الآن. وخلال الرحلة والسفينة قد أبحرت، وبينما كان جين مون جالسا في إحدى زوايا السفينة شعر بشخص يحدق به بشدة. التفت ليرى الفتى مون الذي كان يحدق به بدهشة شديدة، يعني شوية وعيونه حطير من مكانها. تنهد جين مون وقال: أنت على وشك أن تثقبني بتلك العيون، لماذا تحدق بي بهذه الطريقة؟ تحمس الفتى مون وقال بحماس طفولي: أنا أحترمك كثيرا، أنت رائع جدا يا أخي الأكبر. كيف لك أن تكون مذهلا جدا في فنون الدفاع عن النفس؟ ماذا علي أن أفعل لأصبح قويا مثلك؟ تنهد جين مون مجددا وقال: هذا متعب، لم يكن يجب علي التدخل آنذاك. ثم أضاف: أيها الفتى مون، تقنية صقل التأسيس الثلاثي التي علمها لك السيد هوانغ إنها تقنية غير عادية، وعلى الرغم من أنها قد تبدو أبطأ من التقنيات الأخرى إلا أنها ستمنحك سرعة تقدم كبيرة بمجرد تحقيق طبقة معينة. ويزيد جين: أيضا ربما يجب عليك استخدام سيف أثقل. لا تقم باستخدام السيوف الخفيفة التي تستخدمها جماعة التنين الأبيض التجارية، بل استخدم سيفا طويلا أثقل ب4 مرات من سيفك الحالي. ويزيد: بنيتك الجسدية قادرة على أن تصبح أقوى مع التدريب الكافي. السيف الأطول سيكون الأفضل لك. يصيح الفتى مون بحماس وقال: حقا، إذن سأبدأ باستخدام ذلك السيف يا أخي الأكبر. ونرى وصولهم إلى بوابة مقاطعة ساشيون. يبدأ كل من جين والفتى مون بالتجول في الأسواق باحثين عن سيف للفتى مون. وأثناء تجولهم ينتبه جين لأحد الحدادين ويذهبون باتجاهه، والذي ما أن رآهم يقول: سيف مسحور، هل أنت من صنعه؟ يسأله جين: كيف عرفت أنني أنا من صنعه؟ يخبره الحداد: يمكنني القول فقط من خلال النظر إلى يديك والتي تظهر عليها آثار الحدادة. يعني وتلخيصا لكلامهم بيعرفوا جين أن السيف مصنوع من صخرة غريبة وربما هي السبب. والحداد يخبره أن هذا ممكن، ولكن أيضا أحيانا تكون رغبة سيد الحدادة وطبيعة الشخص الذي يصنع السلاح هو ما قد يؤثر عليه. يعني هنا يقصد أن مشاعر جين هي التي يعني جعلت السيف مسحورا. يعني كل هذا افتراضات. ويقول الحداد: لو كان هذا النصل مع أي شخص آخر لواجه الكثير من المشاكل. خطأ واحد ويمكن أن تفقد عقلك وتستهلك من قبل هذا السيف.
يؤكد جين على كلامه، فيدعوه الحداد إلى الداخل ويسأله إن كان هنا لإيجاد سيف لذلك الفتى. يخبره جين بأن هذا صحيح، نريد سيفا يجب أن يزن ما يعادل 2 كيلوغرام ونصف من ناحية الوزن، ويبلغ طوله حوالي 90 سنتيمترا في الطول، وأن التقنية سيف الهيمنة التي سيستعملها الفتى ستكون جيدة مع السيف الطويل. يخبره الحداد بأنه يملك سيفا بهذه المواصفات، ونراه يبحث عنه حتى وجده، ونرى سيفا عظيما متلألئا باللون الأحمر الخافت والذي استخدمت فيه مادة الهياميت. يطلب الحداد العجوز من الفتى مون أن يحمل السيف، والذي يشتعل بالحماس هو الآخر، ونرى جيني يبدأ بمناولته السيف. سوف أفعلها وأتدرب وأكسب القوة، وما أن مسك حتى صرخ مسقطا للسيف ويقول إنه ثقيل جدا، ما أثقله، ما كل هذا الثقل. كان أخي الكبير قادرا على حمله بيد واحدة بسهولة. ونرى أن الفتى مون مصدوم من وزن السيف، بينما وقف الحداد يراقبه بضحكة ساخرة وقال: يبدو أنك كنت واثقا جدا بنفسك، أليس كذلك؟ أطفال هذه الأيام ضعفاء بشكل لا يصدق. عندما كنت في نفس عمرك كان هذا لا شيئا بالنسبة لي. يخبره جين: هذا طبيعي، لا تيأس بسرعة، عضلاتك لم تعتد على هذا النوع من الوزن بعد، اعتبره جزءا من تدريبك وابدأ بحمله يوميا حتى يصبح جزءا منك. يشد الفتى مون قبضته وأخذ نفسا عميقا، ثم حاول رافعا لذلك السيف مرة أخرى ويقول: هذه المرة سأتمكن من رفعه. ونراه قد رفعه قليلا عن الأرض، لكنه لم يستطع التحكم به تماما، ونرى أن جسده كله يرتعش ويرتجف. أدار جين مون نظره إلى الحداد وسأله: إذن كم ثمن هذا السيف؟ هز الحداد رأسه وقال: الثمن؟ لا أريد مالا، بدلا من ذلك أريد منك أن تعدني بشيء. المرة القادمة التي تأتي فيها أحضر معك عصير الخوخ. رفع جين مون يديه وشكره مؤكدا عودته مرة أخرى في المستقبل. وهكذا بينما يغادرون المتجر، يوصي الحداد العجوز الفتى مون بأن يعتني بسيفه الناب الأحمر، ويخبره أنه إذا احتاج أي شيء عليه أن يأتي إليه فورا. يودعه الفتى مون ويذهب لاحقا بجين، ويوصيه جين بأنه يجب عليه أن يتدرب جيدا بعد كل شيء. وأثناء طريق عودتهم تجمع حشد من الناس في ساحة المدينة، وكان الفضول يسيطر عليهم لمعرفة ما يجري. توجه الاثنان إلى المكان ليكتشفوا أن مجموعة من العصابات كانت قد اجتمعت حول شيخ مسن، وكانوا يهمون بضربه هو وزوجته. الشيخ كان يصرخ طلبا للنجدة، لكن لم يبدو أن هنالك من يستجيب. في تلك اللحظة ظهر رجل ضخم من خلف جين مو. قال هذا الرجل بنبرة غاضبة: اللعنة، في أي مكان تذهب إليه هنالك دايم أو غاد مثل هؤلاء. لا أصدق أن الجميع مجتمع هنا ليشاهد هذا. هؤلاء الحمقى كيف يجرؤون على معاملة كبار السن بهذه الطريقة؟ بدأ الرجل بالتقدم نحو العصابة ووجه حديثه لهم قائلا: طائفة التلال الزرقاء، طائفة قمة الجبل، العائلة الحكيمة لشاس، أين هؤلاء لو غادوا بحق الجحيم؟ ألا يمكنهم أن يروا زوجين مسنين يتعرضان للاعتداء؟ ثم أمسك الرجل الضخم بيد أحد أفراد العصابة وقام بسحقها في لحظة كأنها لم تكن موجودة. صرخ الشخص متألما، لكن الرجل الضخم لم يتوقف. ضربه ضربة قاتلة في رأسه مما أدى إلى قطع رأسه بشكل مفاجئ. وفي لحظة سريعة هاجم أحدا آخر من العصابة، لكنه لم يدم طويلا، حيث وجه له الرجل الضخم ضربة قاضية قضت عليه. أما الثالث فقد حاول الهجوم باستخدام سيفه، ولكن الرجل الضخم تفادى ضربته بسهولة، ثم ضربه بإصبعه في رأسه مما أسقطه على الفور. كان جين مون يراقب الموقف بذهول، بينما تحدث الفتى مون قائلا: أيها الأخ الأكبر، هل رأيت ذلك؟ نقره بإصبعه فقطع رقبة ذلك الرجل. هل يعقل أن يكون هنالك من هو بهذا القدر من القوة في هذا العالم؟ وبعد ذلك توجه جين مون والفتى مون إلى الفندق الخاص بهم، لكن كانت هنالك مفاجأة أخرى في انتظارهم. نائبا القائد كانا هناك ليتقدما بالتحية، وأحدهما قال: مرحبا بعودتك أيها القائد. ثم ظهر رجل ضخم خلفهم ليكتشف جين مون أنه قائد السرية الحديدية سونغ مو يونغ، وهو نفس الشخص الذي قضى على العصابة التي كانت تهاجم الشيخ. بدأ القائد سونغ بالضحك وقال: سعيد برؤيتكم مجددا أيها الرفاق، أتمنى أن تكون رحلتكم آمنة. وقدم له نائب القائد مو هوان التحديثات المتعلقة بالأحداث الأخيرة، مما جعل القائد سونغ يبدي إعجابه بالأعمال التي تم إنجازها. بعد قليل قدم القائد سونغ نفسه لجين وقال له: اسمي هو يونغ سونغ، سررت بلقائك. رد عليه جين بكل تهذيب ودعا جين
ويقول القائد: لقد أخبرني نائبي بأن شخصيتك كانت فظيعة، وأنه كان من الصعب التعامل معك، ويدعوه إلى الاجتماع الذي سيعقد الآن. بالرغم من عدم تقبل جماعة التنين الأبيض لهذا الأمر، يستأذن الفتى مون للمغادرة، ونرى جميع أعضاء السرية الحديدية المختلفة بالإضافة ل3 أشخاص ذولي اللي كانوا معانا من بداية الرحلة هنا، وهم المقطع وشكله مختل عقليا، مانسيو جين ناسك يطارد النساء، جي سونغ يول لديه شخصية سيئة، وهذول كل الأعضاء من فريق السرية الحديدية المرتزقة. نكمل الاجتماع. قدم قائد الحرس التحديثات الأخيرة حول الوضع عن مقاطعة يونام، مؤكدا أن الوضع معقد للغاية، وأن العصابات قد تمكنت من السيطرة على بعض المناطق بسبب غياب الطوائف الكبيرة، مما جعل الأمر أسوأ. حين تحدث قائد الحرس عن سيطرة القبضات المحطمة على منطقة يونام، شعر جين مون بصدمة كبيرة، لكن على الرغم من ذلك لم يثر أي رد فعل واضح. المهم، وبسبب هذا هم في حرب مستمرة مع طائفة السيف الأزرق العميق بسبب التنافس على المنطقة. وفي ظل الظروف العادية التحالف السماوي المركزي يتوسط لحل مثل هذه النزاعات، ولكنهم يتفرجون من بعيد دون التدخل، وهذا كان السبب الرئيسي في أن الوضع في مقاطعة يونام يصبح أسوأ مع مرور الوقت. وقد سبب هذا مشاكلا كبيرة من الناحية التجارية لجماعة التنين الأبيض والجماعات الأخرى، وهذا هو السبب في أننا أرسلنا مبلغا كبيرا من المال إلى القبضات المحطمة من أجل تعاون معهم في الماضي، وقد تسبب هذا في تدمير اقتصاد العديد من التجاريين. ونرى القائد وهو مستغرب جدا من هذا الكلام، ويقول: يبدو أن هنالك شخصا ما يحاول إيقاف التجارة داخل مقاطعة يونام، ويرجح أن هنالك طرف آخر متورط. ويقول النائب موهوان: لقد أرسلت بالفعل جاسوسا ليجمع بعض المعلومات لنا مسبقا. بحلول الوقت الذي نصل فيه إلى مقاطعة يونام سيكون لدينا بعض المعلومات الجيدة. فيقول القائد سونغ: عمل جيد بالفعل، والآن أنا سأغادر وسأترك نائبي القائد ينهون هذا. تأكدوا فقط من إبلاغي بقراركم النهائي. والآن بعد أن أصبح لدي فهم أساسي لهذا الوضع، سأحاول أن أجد شيئا من طرفي أيضا. يعني هنا يضحك. ونرى القائد سونغ قبل أن يغادر ينظر إلى جين مون ويقول لجين: أتخطط للبقاء هنا يا فتى؟ لما لا نتمشى قليلا في الخارج؟ ويخوضون في نقاش ما عنده أي لازمة. المهم، نرى أنهم قد وصلوا إلى طريق مسدود فارغ. يسأله جين: لماذا تقودني نحو طريق مسدود؟ يبدأ القائد بالضحك الشديد ويقول له: لا تقلق، ليس الأمر كأنني أخطط لقتلك. يقول جين: أيها القائد، هل تعتقد حقا أنك قادر على فعل ذلك؟ عندها يصمت القائد، ونراه بدأ في إطلاق وتفعيل هالته، ونرى شرارا حول جسده، ويقول: هذا شيء بإمكاني معرفته بعد أن نتبادل بعض الضربات. ونرى صمت جين واستعداده وتفعيل هالته الخاصة، ونراهم وهم يستعدون إلى مواجهة بعضهم البعض، وحرفيا بدأت طاقتهم بالاصطدام بشكل مرعب. ونرى انتشار الشرارة وتغير الهواء في المكان. وفجأة يقول القائد، وقد بدأ بالضحك الشديد، ويقول له: هذا مؤسف، لكن علينا أن نؤجل هذا لوقت لاحق. هنالك شيء أكثر أهمية علينا القيام به الآن. نرى أن القائد بدأ يطرق أحد الأبواب الموجودة في المكان، ويقول: نحن بحاجة إلى جمع بعض المعلومات عن مقاطعة يونام. ونرى أنه قد فتح الباب من رجل عجوز يقول له: لقد أغلقنا لليوم، لذلك وأراد أن يغلق الباب عليهم. يمسك القائد الباب قبل أن يغلقه العجوز، ويقول له: أنا قائد السرية الحديدية يونغ مو سونغ. ويقول كلمة السر، وهي ضوء القمر الأسود. ونرى هذا الرجل العجوز وهو قد بدأ بالالتفاف يمينا ويسارا ويدعوهم للدخول. يقول القائد: هذا المكان هو أحد أفرع القمر الأسود، وهم جماعة يوفرون المعلومات القيمة لفنانين الدفاع عن النفس الذين هم على الأقل في نفس مستواهم. لهذا السبب من الصعب للغاية على الناس العاديين التواصل معهم. ويقول القائد لجين: لقد أحضرتك إلى هنا لكي تعرف أن هنالك أماكن مثل هذه، فضع هذا في اعتبارك. الصراحة مش فاهم هو ليه قال له كذا، يعني غير ربما بيحذره مجرد تحذيره، لم أفهم بالضبط ما يقصده هنا. المهم، نرى دخول سيدة ما وهي ترتدي قناعا وتقول: إنه لمن دواعي سروري أن ألتقي بك يا قائد السرية الحديدية السيد يونغ. وهنا لازم نتعرف على مجموعة القمر الأسود، فأصلهم كان لغزا ولم يكن هنالك شيء معروفا عنهم وعن من كان سيدهم، بالإضافة إلى الغرض من إنشائهم، حتى أن عدد الأعضاء لديهم غير معروف حتى الآن. لقد كانت منظمة
محاطة بالظلام، ومع ذلك كان هنالك شيء واحد مؤكد، وهو أن لديهم القدرة على شراء أي نوع من المعلومات، وكانوا قادرين على القيام بذلك قبل أي شخص آخر، ولذلك يعدون من أقوى الفرق الاستخباراتية في عالم الموريوم. نعود لتلك السيدة وهي تقول: أنا قائدة فرع القمر الأسود في شاسيون، واسمي هو ماي وول. وتسأل عن الشخص الذي بجانب القائد، فيرد القائد: إنه أحد معارفي. يعرف جين عن نفسه، وتقول السيدة: إذا كنت من معارف القائد يونغ، إذن يجب أن تكون شخصا لا يصدق. إنه لشرف لي أن ألتقي بك يا سيد جين. إذن ما هي المعلومات التي تبحثون عنها أيها القائد يونغ؟ نراه يخرج كيسا كبيرا يحتوي على الذهب، ويقول لها: أريد أن أعرف المزيد عن الوضع في مقاطعة يونام، فقط أخبريني أي شيء تعرفينه. وتخبره أنهم كانوا يتقصون عن يونام في الآونة الأخيرة، ولكن للأسف لم نتمكن من جمع الكثير من المعلومات. ولكن ما هو مؤكد أن الخلاف بين القبضات المحطمة وطائفة السيف الأزرق العميق يتم حاليا تدبيره من قبل طرف ثالث. يقول القائد: كما كنت أعتقد، إذن التجار الذين فقدوا في مقاطعة يونام من المحتمل جدا أنهم محتجزون، أو ربما قد قتلوا من قبل الطرف الثالث. ولكن السيدة تقول: لو كانوا قد قتلوا لكانت جثثهم قد اكتشفت بحلول الآن، ومن المستحيل بالنسبة لهم التخلص من مجموعة تجار كبيرة دون أن يتركوا أي أثر خلفهم. يسألها إذا كانوا قادرين على معرفة من هو هذا الطرف الثالث، ولكنها تجيب بالنفي، وأنهم سيلزمهم بعض الوقت للتحقيق أكثر. ونرى القائد وهو يهم إلى الخروج، ويقول: من المحتمل أننا سنخسر أكثر مما يمكننا كسبه. أيا كان، فلنعد. وفجأة نرى تلك السيدة المقنعة وهي تنظر إلى كمية المال على الطاولة، وتقول: إن المبلغ أكثر من اللازم قليلا مقارنة بكمية المعلومات التي قدمناها من أجلك. لذلك سأقول لك معلومة إضافية: إن هنالك رجلا يدعى بنيونغ وونغ يسعى لإلحاق الأذى بك أنت وجماعتك يا قائد يونغ. لقد كان يتجول بحثا عن توظيف مختالين مهرة. نرى الصدمة والتوتر على وجه القائد من سماع هذا الاسم، ويقول: ماذا؟ يونغ وون بيونغ، غريب الأطوال العجوز ذاك. إذا لقد فهمت. وبالفعل يخرج القائد وجين من ذلك المكان، ونرى تلك السيدة تقوم باستدعاء الشيخ الأسود، وهو ذلك الرجل العجوز، ونرى وجهها وأنها شابة في ريعان الشباب، وتقول: قم بأمر الأقمار الخفية في تعقب ذلك الرجل. وهنا تقصد جين، ويجب أن يكون الأقمار الخفية من رتبة السماء. ونرى الصدمة على وجه ذلك الرجل العجوز وهو يقول: من أجل شخص مثله تريدين مني إرسال الأقمار الخفية من رتبة السماء؟ وهنا بنعرف أنهما القسم الأكثر موهبة، وتقسيم الأقمار الخفية بيكون على 3، بيكون سماء وأرض وإنسان، وهذول أقل مرتبة بين الجنود. ويرد عليها ويقول: سأخبر الأقمار الخفية أن يرسلوا قسم رتبة السماء لتعقب ذلك الرجل الذي يدعى جين. وتقول: إن هذا الرجل بكل تأكيد يحمل أمرا مهما، وأن وراءه سر ما. نذهب إلى جين وهو يقول للقائد يونغ: ألم تفترض بالفعل أن هنالك طرف ثالث متورط؟ يرد القائد يونغ ويقول له: التكهنات تختلف عن تأكيد الأمر، وأن هذا التأكيد الصغير لوجود طرف ثالث سوف يغير احتمال التهديد ليصبح خطرا حقيقيا على البعثة. ولكن على أي حال لدي أمر آخر مزعج لأتعامل معه، وهو ذلك العجوز غريب الأطوار. يسأله جين عن من هو. يرد القائد ويقول له: إنه شخص يحمل مكانة عالية في مقاطعة شاسيون، وكان هو الرجل الذي استأجرني قبل أن ألتقي بكم، ولقد كلفت بحماية رحلته من حوض المستنقعات المالحة في مقاطعة تشون جاي وحتى مقاطعة ساشيون. وكل ما أعرفه أنه وجد كنزا ما في حوض المستنقعات المالحة. أنا بصراحة لم أهتم بذلك، لكنه طلب مني أن أبقي الأمر سرا، حتى أنه جعلني أقطع عهدا بالصمت. لكن يبدو أنه ما يزال لا يثق بنا بالكامل. هذا هو المتوقع من مجرد عجوز جشع لقط. نرى القائد الذي أصبح قادما ويقول: كيف يجرؤ على إصدار حكم الموت علينا؟ وفجأة ويلتفت القائد إلى جين ويقول: لا داعي لكل ذلك، سأحرص على أن لا يحدث شيء لنا في رحلتنا إلى مقاطعة يونام. ويخبر جين أنه يجب عليه العودة إلى الفندق الآن، وأنه ما زال لديه بعض الأعمال التي يجب أن يقوم بها. وبالفعل ينفصلان كل في طريقه. نذهب إلى الفندق ونرى الفتى مون وهو يتدرب بشدة دون أي تهاون، وكل ذلك تحت أنظار جين مون. وفجأة يأخذ باله جين من أمر ما، ونرى فرقة السرية الحديدية بالكامل قد خرجوا ويبدون مستعدين لأمر ما. ويقول في نفسه: السرية الحديدية، إلا أين هم ذاهبون في تلك الساعة؟ ويمر الوقت ونرى شمس صباح اليوم التالي.
يسأل قائد الحرس النائب موهوان آمل أن الجميع قد نام جيدا، ويقول في نفسه: ما الذي كانوا يفعلونه في الليلة الماضية؟ ونرى أن جميع أفراد السرية الحديدية منهكون من التعب وبدأوا بالنوم فوق عربات الترحال. وفجأة نرى أحد الحراس من مجموعة التنين الأبيض تحدثوا عن آخر الأخبار، وأنهم سمعوا في السوق صباح اليوم أن في الليلة الماضية اللورد نيونغ، وهو إحدى الشخصيات البارزة في مقاطعة ساشيون، حيث قام بعض الأوغاد بمداهمة مسكنه وتصفيته هو وحراسه وعماله، وأنه قد تم إرسال الجيش الإمبراطوري من أجل القبض على المتسببين بهذه المذبحة. يسأله جين عما إذا كان قتل الأبرياء ضروريا. يصمت القائد للحظة ويقول: عندما يتم اقتلاع العشب إذا لم تنتزع كل جذوره بشكل صحيح سيأتي الربيع وسوف تظهر البراعم مرة أخرى. يجب أن تتعلم أن تكون باردا تجاه آلام الآخرين، حتى أصغر تهديد بإمكانه أن يصبح خطرا على شعبك. وفجأة يقاطع جين كلامه ويسأله: هل هذه هي معتقدات السرية الحديدية؟ هل هذا النوع من السمعة التي كنت تحظى بها؟ يرد القائد ويقول: لا حاجة لك أن تكون بهذا الشكل. في نقطة ما من حياتي مررت بمرحلة حيث كان يحترق قلبي بالشغف للعدالة مثلك تماما، لذا ليس الأمر كما لو أنني لا أفهمك. بالإضافة إلى أن ذلك الشخص هو من لم يثق بنا وكان يخطط لقتلنا أولا، حيث يجب علي أن أعطي الأولوية لحياة أتباعي. لو لم أضرب أولا عندها سنكون نحن الذين نتعرض للضرب. إنه أمر مؤسف، ولكن هذا هو الواقع القذر لعالم الموريوم في النهاية. أنا لدي شعور بأنك على دراية بهذه الحقيقة. نرى جين وملامح الغضب تملأ وجهه ويقول بكل غضب: لا، أنت فقط مجرد جبان. يصمت القائد دون قول أي كلمة. يمر الوقت ونراهم يعبرون من خلال الصحراء القاحلة مرورا بالجبال الشاهقة حتى وصلوا إلى السهول الخضراء الشاسعة. وبعد مرور بضعة أيام من الترحال والسفر الشاق يصلون أخيرا إلى مقاطعة يونام. يخبرهم القائد أن يستعدوا ولا يخفضوا من دفاعاتهم. ينتبه القائد إلى أن شيئا ما باتجاه الأدغال، حتى جين ينتبه لنفس الأمر، يمسك بسيفه استعدادا للقتال. وفجأة نرى ظهور فتاة مصابة وهي تحمل شخصا آخر وتصرخ طالبة للمساعدة: فلينجدنا أحد ما. نبدأ الفصل الجديد ونرى مدينة عظيمة تقع على قمم إحدى الجبال، وهي مدينة عائلة تانغ، وهي واحدة من المدن الأكثر شهرة في البلاد بأكملها. وهذا هو المكان الذي تقيم فيه عشيرة تانغ، حيث يمارسون فنونهم السامة واغتيالاتهم كذلك. حيث كانت هذه العائلة أيضا معروفة باسم عائلة تانغ من شاسيون، وعائلة تانغ الموقرة كذلك. ونرى رجلا عجوزا يسأل: هل أنهيتم استعداداتكم؟ وهذا الرجل يكون رئيس العائلة وإمبراطور 10,000 سم، تانغ جيون وو. يرد أحدهم بأنه لا داعي للقلق، هؤلاء اللوغاد القادرين للتحالف السماوي المركزي يجرؤون على طلبنا ذهابا وإيابا كما لو كنا كلابهم. وهذا الرجل الأقرب إلى أن يكون رجل السم بعد الإمبراطور، أي إمبراطور 10,000 سم، وهو ابن شقيق ذلك العجوز. يكمل قائلا: بالتفكير في الأمر، عندما يتعلق الأمر بمسألة السم لا يوجد أحد أفضل منا ليطلبوه. فيرد عليه العجوز ويقول له: هذه المرة طلب التحالف السماوي المركزي مساعدتنا، ولكن الأمر يحيرني بعض الشيء ولست مرتاحا. ويخبره أنه إذا شعر بأن الوضع سيأخذ منحنى خطيرا فافعل كل ما يلزم للانسحاب من هناك. يجب عليك إعطاء الأولوية لحياة شعبنا. يكمل قائلا: تأكدي من الاعتناء بعمك جيدا، فليس لديه معرفة فيما يتعلق بفنون الدفاع عن النفس. ونرى أنه كان يوجه كلامه إلى حفيدته تانغ ميريو، والملقبة أيضا بالزهرة الأولى لشاسيون. ونرى رئيس العائلة وهو يقف بجوارهم ويقول: حسنا، إذن. وهو ينظر إلى باقي أفراد العشيرة ويقول: سأدعو من أجل أن تحظوا برحلة آمنة. ونرى أنهم على أعتاب الوصول إلى مدينة جونام، وأثناء طريقهم تنظر الآنسة مي وهي تنظر إلى عمها وتقول في نفسها: ها أنت ذا تقوم بدراسة أنواع مختلفة من السموم كالمعتاد. وتقول في نفسها: إن الوضع في مقاطعة يونام يبدو سيئا للغاية، وسأحتاج أن أبقى على أهبة الاستعداد. ولكن في أقل من لحظة تظهر هجمة من العدم وتقوم بسحب الحارس الذي كان بجوارها، وتبدأ هي بالصراخ وتقول: إنه كمين فلتهربوا. وبالفعل يبدأ الهجوم عليهم جميعا. ونرى أن سيد جي مون قد سقط من فوق فرسه ويصطدم بالأرض ويقول: أيها الأوغاد الوقحون، من يجرؤ على مهاجمة عائلة تانغ؟ ونرى أن هنالك مغتالا قادما باتجاهه، ولكن تتدخل الآنسة مي في آخر اللحظة وتقوم بالقضاء عليه. وتنظر إلى عمها وتسأله، تصرخ قائلة: هل أنت بخير؟ نحن محاصرون من جميع الاتجاهات.
نحتاج إلى الخروج من هذا المكان. وبالفعل يبدأ الناجون من عائلة تانغ بالانسحاب، ونرى محاولة الحرس لتأخير هؤلاء المرتزقة مضحين بأنفسهم. وفي نفس اللحظة نرى الآنسة مي وعمها يرتدون أقنعتهم الخاصة وتصرخ وتقول يا عمي فلنستخدمه الآن. وفعلا نرى السيد مونو وهو يرتدي القناع، ويأمرون الجنود بالابتعاد عن الطريق في الحال. وفي نفس اللحظة تبدأ الآنسة مي وعمها بالهجوم وإطلاق قارورة ما تحتوي على السم الذي بدأ في الانتشار في جميع أرجاء المكان. ونرى الآنسة مي وهي بدأت بالسيطرة على هذا السم وتقوم بهجوم، حيث نرى انفجارا عظيم والذي يصيبهم بشكل مباشر. ولكن على الرغم من إصابتهم بالسم إلا أنهم ما زالوا يتقدمون اتجاههم. نرى الآنسة مي في حالة ذهول وتوتر وتقول في نفسها ما زالوا يطاردوننا حتى بعد تلقيهم ضربة مباشرة من هذا السم. إنهم يستخدمون كأسلحة للقتل وإنهم لا يهتمون لحياتهم. ونرى هجوم أحد أولئك المختالين باتجاه السيد جيمون الذي قد فات الأوان بالنسبة له. ونراه يقول في نفسه على الرغم من أنني لا أعرف أي فنون دفاع عن النفس، ولكن أيها الوقت عندما تدخل إلى نطاق السم خاصتي سيكون أكثر فتكا من أي نوع من أنواع فنون الدفاع عن النفس. ونرى سيد جيمون وهو يخرج دخانا ساما، ونرى أنه أصابه بشكل مباشر. وبالفعل نرى ذلك المختال وقد سقط على الأرض، وأن جسده بالكامل قد بدأ ينزف الدماء بشكل مأساوي. ونرى السيد جيمون وقبل أن يدرك نرى ظهور مختال آخر عملاقا خلفه تنتبه له الآنسة مي، ولكن قبل أن تقوم بأي حركة نرى أنه قد تم إصابة السيد جيمون قبل أن تدركه الآنسة مي، وقد طار بعيدا من شدة الهجوم وأصيب بنزيف وأضرار داخلية. تقول الآنسة في نفسها لا لقد كنت متأخرة جدا. ولكن في لحظة واحدة نرى ذلك المختال يوجه لها هجوما قويا وتتعرض لإصابة مباشرة. نرى تدخل حراس تانك وهم يحاولون الهجوم وتشتيت انتباه ذلك المختال العملاق. ونرى حالة الآنسة مي وعمها بعد تعرضهم لذلك الهجوم، ونرى أن العم يبدو في حالة مزرية وأنه على وشك الموت. نراها تحمل عمها وتخبره بالتماسك. ونرى حرس التانك يقومون بالإيماء للآنسة الشابة التي تنظر إليهم بآخر لحظاتهم، ويصرخون قائلين سنحاول كبحهم لأطول فترة ممكنة، ابتعدي بأقصى سرعتك يا أيتها الآنسة الشابة. وهم يضحون بحياتهم لإعطاء فرصة لهما للنجاة. ونراها وعمها وهم يركضون داخل الغابة محاولين العثور على أي أحد لمساعدتهم، وهي نفس اللحظة التي ظهروا فيها أمام بعثتنا والآنسة تصرخ طلبا للمساعدة. ينتبه لهم فريقنا قائد ونائبه، وحتى النجيم متعجب مما يراه. نرى نائب القائد يصرخ قائلا توقفوا عندكم وعرفوا عن أنفسكم. ونرى الآنسة مي نحن من عائلة تانغ ميريو، وهذا عمي أحد اللقطات الموقرين لعائلة تانغ. تكمل لقد تعرضنا لكمين وإن عمي قد أصيب بجروح خطيرة. ونرى القائد يقول في نفسه عائلة تانغ هل هم متورطون أيضا في هذا الوضع؟ يبدو أن هؤلاء المختالين خطيرين لجعلهم في هذه الحالة، وإذا كانوا قد طاردوهم طوال الطريق إلى هنا أنهم في مكان قريب من هنا ستصبح الأمور مزعجة الآن. يأمر القائد راك بتفتيش المنطقة المحيطة، ونرى نائب القائد مهوان في دهشة وتوتر مما يحدث، ويقول في نفسه سيكون هذا بمثابة معروف من عائلة تانغ وأنهم يردون المعروف 100 ضعف. ما الذي ينبغي علي فعله؟ هل يجب أن نساعد عائلة تانغ ونصبح حلفاء، أو أن نركز فقط على مهمتنا الأصلية للعثور على السيد الشاب الثالث لجماعة التنين الأبيض التجارية؟ ولكن كيف نتأكد هل هم بالفعل من عائلة تانغ؟ هل يجب فقط أن نتجاهلهم؟ وربما يكونون هم الطرف الثالث المتورط في مقاطعة يونام. أفكار كثيرة جدا يا أيها السيد القرار الحكيم، انجز بقى. تفكير كثير ليش؟ وأثناء تفكير النائب القائد العميق ونراه قد أصيب بالجنون وأصبح يصرخ بعلو صوته ما الذي تفعله؟ توقف عن التصرف من تلقاء نفسك، أنا هو الشخص المسؤول. ونرى أن جين مون وهو يحمل السيد تانغ ويخبر الآنسة أن تأتي معه. ينظر جين بكل جدية نحو مو هوان ويقول له أيها المغفل نحن محاصرون بالفعل، لذا إذا كنت تريد أن تعيش فلتستعد للمعركة. يخبر القائد مو هوان أنه محق، نحن محاصرون بالفعل وهنالك الكثير منهم. ويقول في نفسه لقد استغرق مو هوان وقتا طويلا لاتخاذ القرار، لم يكن يجب علي أن أضعه مسؤولا عن كل شيء. ونرى الرعب والتوتر على وجه مو هوان. يكمل القائد أنني لم أدرك حتى أننا كنا محاصرين بالفعل، إذا كنت أعرف ذلك مسبقا إذن تقديم المساعدة لهم أو تجاهلهم لم يكن مهما، فالقتال مع هؤلاء الأوغاد أمر لا مفر منه. كان يجب أن أتخذ المبادرة بسرعة وأساعد عائلة تانغ. إذن هل هذا يعني أن جين كان بالفعل على دراية بمأزقنا الحالي؟
ذلك الفتى ليس بفتى عادي. ونرى جين والفتى مون يحاولون إسعافهم وإدخالهم إلى إحدى العربات، ويأمره بالاستعداد وأنه سيقوم بحماية هذه العربة. ونرى الفتى مون وقد أصابه التوتر الشديد، ونراه يدخل السيد تانغ داخل العربة، وتلك الآنسة الشابة يبدو عليها التوتر وهي تحاول شكره، غالبا لأنها مش عارفة تستجعر أي شيء منه. ولكن نرى انفجارا عظيما ودخانا يغطي المكان، ونرى قائد الحرس يصرخ: اعتنوا بالمصابين، اصطفوا الآن. ونرى ظهور ذلك المختال الضخم هو ورمحه، ويقول: إذن أنتم الأوغاد الذين أخذوا فريستي، سلموا تلك الضفادع بينما أطلب ذلك بلطف. نرى جين مون وملامح الجد والحزم على وجهه ويقول: تعال وجرب حظك، دي من عندي. نرى استعداد جين وسحبه لسيفه آخذا وضعية الهجوم. يضحك ذلك المختال: يا لك من وغد حاد الذكاء، حتى لو سلمتموهم لنا سيتوجب علينا القضاء عليكم أيتها الأشباح القرمزية. هجوم يا جماعة التنين الأبيض والسرية الحديدية، تجهزوا للمعركة الآن. ونرى بدأ الاشتباك بين القوتين، ونرى جماعة السرية الحديدية وهم يقاتلون بشراسة منقطعة النظير، وقد بدأوا في استخدام تقنياتهم الخاصة في قتالهم دون إظهار أي رحمة أو شفقة منهم. بدأوا بتقطيعهم إلى أشلاء. ولكن نرى قائد الحرس وهو يعاني بشدة يصرخ قائلا: أكان أنتم يا أوغاد من فعلتم ذلك بسيدنا الشاب الثالث؟ ونرى الابن الصورة لجماعة التنين الأبيض التجاري وهي ترتجف من شدة الرعب والخوف من هول ما تراه عيناها. يحاول أحد المختالين القضاء عليها في غفلة منها وذعر شديد، لكن تظهر نائبة القائد قاطعة لذلك المختال: تبا لك، اجمعي شتاتك الآن. وهي تحدث الابن الصغيرة: هل تخططين للموت هنا؟ وإذا كنت تريدين العيش ابدأي بالتحرك الآن. أيها الأوغاد، من يجرؤ على إيقافي؟ أنا نائب قائد الأشباح القرمزية. ونرى ظهور رجل جديد وهو جانغ يول باطشا وناشرا الخراب والدمار في المكان. وفي أثناء ضحكاته يظهر شخص من السماء نازلا عليه بهجوم ساحق محطما الأرض من تحته، ويقول: تبا، اعتقد أنه يمكنني القضاء عليه بذلك الهجوم. ونجد أنه القائد يونغ قد هجم على نائب المرتزقة، وعند انقشاع الضباب نرى ذلك المختال الغولي قد تصدى لهجوم القائد. إذن هو من الأشباح القرمزية. وقبل أن يكمل كلامه نرى هجوم ذلك المختال يتفاداه القائد، ولكن يسبب له جرحا سطحيا بجانبه، وذلك بسبب درعه السميك. ويقول القائد سونغ: هؤلاء الأوغاد ليسوا من البر الرئيسي. ونرى ذلك المختال الضخم وهو يوجه هجوما سريعا جدا على سونغ مرة أخرى، ولكن سونغ يتصدى لها، ونراه يسدد له ضربة بالهروة خاصته في قدمه حتى نزل ذلك الوحش راكعا على الأرض. يقفز يونغ عاليا مستهدفا رقبته نازلا عليه بهجوم جبار نصل نطاق التنين. ونرى هجوما عظيما نزل على الأرض وقد هز أرجاء المكان، وفعلا يصيبه هجومه مباشرة ويسقط ذلك المختال. لكن فجأة يستجعر سونغ شيئا ما من خلفه مرة أخرى، ونرى التوتر على وجهه. ونذهب الآن حيث يتصادم الرجال، ونرى تصادم كل من جين وقائد المختالين. يقول القائد: إنك مثير للإعجاب، كنت قادرا على استجعار وجودنا بالفعل. جين والغضب والسخط يملأ وجهه وهو يصد كل هجماته: أنتم من اختطفتم جماعة التنين الأبيض، أليس كذلك؟ يهاجم القائد برمحه ويقول: أوه، أنا مجرد أداة تستخدم للقضاء على الناس. وهنالك شخص آخر يعتني بالصورة الأكبر هنا. نرى تراجع جين للوراء قافزا للخلف بكل خفة ونازلا على الأرض. إذن أخبرني من يكون ذلك الشخص؟ مرسلا لهجوم قاطع من مسافة بعيدة يتفاداها قائد المختالين بتعجب، والذي أصيب بالدهشة والذهول: أوه، إنه ماهر بما فيه الكفاية ليستشعر مكاننا من بعيد، حتى أنني لا أستطيع استشعار شيء خاصته، حتى أنه كان قادرا على منازلة رجل مثلي. فيقول له القائد: إذا كنت فضوليا فأنا جنرال الأشباح القرمزية نام جون وي، ستحتاج إلى قطعي أولا. ونرى الضغط الذي نزل بالمكان. وها هنا أعزتي نقف عند هذا الجزء لليوم. شكرا لكل من وصل إلى هذه النقطة، وإن شاء الله سنكمل باقي أحداث القصة. وإلى لقاء آخر أصدقائي الأعزاء، شكرا ودمتم في أمان الله.